كيغرسوا القصب ديال البامبو في الطين ومع ذلك كيهز دار. هذه ماشي خرافه، هذه التقنية مجربه في بعض الدول ديال اسيا. في التربة اللي رطبه ومشربه بالماء بحال les tourbes ولا l'humus organique، الاساسات les fondations الكلاسيكية كتجي غالية. البامبو خفيف قوي في ال compression في الضغط، كيتجدد وكاين بزاف محليا. الا تغرس في مجموعات des groupes ومعاه واحد treillis، واحد الشبكة افقية، كيزيد في قوة التربة بالاحتكاك الجانبي ولا ال frottement latéral، كيوزع les charges وكينقص من l'affaissement، من الهبوط تدريجيا. ولكن ردوا بالكم، هذا الشيء ما كيعوضش ال béton armé. هذا النظام مخصص غير للبنايات الخفيفة، والدوام ديالو كيعتمد على معالجة البامبو، رطوبة التربة والدقه في الحسابات. هذا حل محلي ذكي كنلقاوه في الهند، فيتنام، اندونيسيا مثلا.